لحد يقلب الحزن، لحد يقلب الحزن ولحد يعامل بعد. انا اشتريته شلع، انا خسرت العمر، شي يفيد احسب بعد؟ ما اريد كسر وجمع. دنيا وخناجر صفت والناس تضحك كذب، عدوان ولا ربع، وعلاسه منه طلع لا خنجر ولا رمح. علاسه كان الدرع وصرت انا مثل الشمع يتشبق بدمعته ويصير قبر الدمع. الله الله. بس ما اجيك اشتكي وانكسر بيدك، ولك شو تريد تعدل ضلع؟ الريح لما انتهب تقدر تحرك الغصن بس ما تطيح الجذع. بس شفت روحك نهر شحيت بالحر علي، ظنك يموت الزرع. لا تشتبه يا نهر، الزرع واقف يظل وانت تمد لك فرع. بس انا بي الذنب علمت قلبي يحب، بس انا بي الذنب علمت قلبي يحب، علمته بس هالطبع. ايش قد خطيه النخل جمار يطي البشر ويدرب مصير الشلع. ايش قد خطيه النخل جمار يطي البشر ويدرب مصير الشلع. الله. الله يخليك يا ابو الله علي. يخليك. انا ردت هاي القصيدة اللي بينك. بسك. انا بقى من الوقت دقيقتين، يعني من اعذرني اذا اقول لك نقطع. ما تكفي. نعم. الله يخليك. نسمع مقطع من عندها. نسمع مقطع. بسك يا قلب ما خلص الطيب، تظل تندوب انت تروح زايد. وقت بسك يا قلب ما خلص الطيب، تظل تندوب انت تروح زايد. مو كل من يصف وياك خواك، القطف ويا الجقارة تشوفه واحد، بس من تشتعل وتعضها السنون يسلمها طفو ويتركها شارد. الله. يا صاحب انا شلتك ساعة الضيم تعارك وانا هدلك وانت لابد، تريد تصير فوق بطيبتك صير، بس مو بالمكر وتعيش حاقد. بس الطين ما يعلى على الماي، يخلق دوم تحت ولا تعاند، وذا خبطوك صح ترتفع لحظات بس فوقك رد وتعود راكد. دلو الناعور يثقل لو ترس ماي، ولا ينغر اذا صار على واحد، لان يدري اللي ترسه يطيح ويروح، ويدري يصير جوه كان الله. صاعد. الله. دلو الناعور يثقل لو ترس ماي، ولا ينغر اذا صار على واحد، واحد. لان يدري اللي ترسه يطيح ويروح، ويدري يصير جوه كان صاعد. احسنت. الله يخليك يا عبد.